شكرا ما تكفيش. والحسن الحال. شكرا. شكرا لحضرتك يا فتى الريس. ودلوقتي مع المهندسة أمل مبعدة رئيس الاتحاد المصري والأفريقي الرياضي للإعاقات الذهنية. أبويا وأمي ناس بسيطة رئيس. أنا أول مرة أحس بقبل الخطوات. مش قادر. في ناس بتضحي بروحها عشان الباقي عايش. لو أقول لك شكرا مليون مرة دي ما تكفيش. ما تكفيش. شكرا ما تكفيش. شكرا ما تكفيش. والحسن الحظ. عمرنا ما بنضعف ولا نتهز. يا معدى علينا انا وانت حاجات وقدرنا عليها. واقف للصعب زي الجندي اللي واقف في الحرب. ومحدش يخسر معركة هو مآمن بيها. وقت ما بحتاج لك تبقى معايا ما بتسيبنيش. لو اقول لك شكرا انا النهارده ملكت الدنيا كلها. تحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر. مصر حلوة احنا حلوين. بس ربنا معانا وربنا معاك يا ريس. شكرا يا ريس. شكرا ما تكفيش. والحسن الحال.